ازيك يا دينا، عامله ايه؟ ازيك يا عمرو؟ الحمد لله، كله زي الفل، الحمد لله. الحمد لله. مبسوط ان انا معاكي جدا، ومبسوط ان انا مع يوسف. ان شاء الله تطلع الحلقه مفيده. لا ان شاء الله اكيد، لا اشكرك. هتفيد اكيد، يلا بينا. يلا بينا. عايزين ايه في ايه؟ عايزين ايه في ايه؟ عايزين نتكلم على الاطفال، اهم اوكي. حاجه. يعني عايزين نشوف احنا كلنا، المجتمع كله، ازاي يساعد ويساند الاطفال في مصر. هو عامه ايه التوبكس اللي انت شايفه او اللي انتوا شغالين عليه اكتر حاجه؟ هو طبعا في فيما يخص الاطفال كل حاجه، يعني احنا بنتكلم في تعليم، تغذيه. صحه، تغذيه، الجزء الايجابي بتاع التربيه الايجابيه وتمكين البنات هتلاقي نفسك. كلمه التربيه الايجابيه بقت بتستغل مؤخرا كهزار كتير طول مش الوقت. عارفه ليه. طول الوقت علشان ده مهم علشان قوي. دايما انا يعني صدقا، يعني ان انا ابني عامل كارثه ومصيبه وحاجه عملتها 100 مره، فمش هقعد، وبمسك مش نفسي. هنزل على ركبي قدامه واقعد يبقى انا طوله واحد انا وهو، اقعد احسب بقى انا كده بقيت طوله وانزل اتكلم معاه يعني في حاجات ببقى الواحد اصلا تربيه ايجابيه ايه تعالى. يعني مش بمد ايدي، بس بتبقى في حاله انت مش يعني مش عارف تتكلم معاه في حوار حاليا، غير ان هو كارثه. يعني لازم نحل الكارثه دي، سواء وبالذات لما تكون متعلقه بسلوك مع حد، بتبقى الموضوع أسوأ شويه. ان هو لو بتخانق مع حد، ضارب حد، اتريق على حد، الحاجات دي لو اللي هو بيخش فيها دايما هو ينفع ابنك، ينفع ابنك، اللي هي الكلمه اللي بتخض دي. فطبعا النقاش ساعتها بيبقى بيبقى مش صعب. سهل. مش سهل اكيد. ان انت تفتكر، قصدي يعني مش سهل تفتكر. بس في طرق تانية يعني معاك. ساعات بيبقى صعب جدا الواحد يتملك نفسه. مش قاعد انزل وابص في عينه والاي كونتاكت. لا، انا في حته تانية خالص دلوقتي يعني. بس ابسط حاجه، لو النقاش انت مش قادر عليه، تبعد شويه. امم هو انا بعمل كده، يعني انا يعني بسكت علشان هنفكر وهنشوف اه هنعمل ايه بقى. انا بقول له وبعدين تعالى ما نتكلمش دلوقتي، روح اوضتك وشويه. وبعدين هنتكلم يعني انا انا مثلا. أنا كده كده واخد عهد على نفسي ان انا لغايه ما ان شاء الله ابني ده يكبر ويشتغل ويتجوز، انا مش همد ايدي عليه. اتمنى ده يتنفذ. لسه ما ان دخلناش في شاء الله المراحل يتنفس. الشاقه. هي كل مرحله ليها صعوباتها، يعني كده كده وانا فعلا زي ما انت كنت بتقولي من كلامك، انا بتعلم التربيه منه. يعني انا بتعلم منه حاجات، وفي حاجات كده كنت بنتقدها فبقفش نفسي ساعات بعملها، او ساعات كنت حاجات بقول انا بقفش نفسي بهلل ساعات على حاجات عبيطه جدا، واقعد اقول افكر نفسي. فانا بتعلم التربيه معاه طول الوقت يعني. فلا هي ملهاش. يعني انا لسه بقول لمراتي من كام يوم، هو واضح ان التربيه دي احنا بنعمل اللي علينا والباقي بتاع ربنا. يعني بحس ان هو ان الهدايه دي يعني والله قلت انا مش عايز، انا ما بريحش نفسي ومش هريح، بس احنا هنجتهد. احنا بنجتهد. ده صح، حقيقي، انت قلت ده ان حقيقي. احنا بنجتهد. ولو بنقفش نفسنا بنعمل حاجات ازاي بنحاول نصلحها. هو احنا اتنين بنكبر مع بعض. مم. خلينا نتفق احنا وولادنا. يعني بنحاول احنا الاتنين نوصل لحاجة تريحنا احنا الاتنين. بس زي ما انت قلت، هو ده مش معناه ان انا ما بطلش احاول وما بطلش اقول لا، حاولوا اقصى ما عندكم، انا هساعدكم. طب نشوف نحل دي ازاي. بنجتهد زي ما انت اوكي. بتقول. وده طبيعي جدا. الضغط بقى المجتمعي، ساعات المجتمع بيبقى عايز يشوف النموذج الإيجابي ده. يعني انت ممكن تبقى نموذج إيجابي لحد تاني كان بيمارس الضغط ده ضد حد، مظبوط. فيقول طب مع عمرو هو تمام، مع لا انا غالية ساعات ويحيى بقفش نفسي بقول له انت ليه جايب الدرجات دي واصحابك جايبين كذا، انا مالي يعني. فالمقارنة ده مثلا. طول الوقت بس بحاول امنع دي، بس انت بدافع الابوه بتبقى عندك غيره، ليه هو احسن منك؟ زي لو هو بيلعب كوره ليه هو مش اللي ما بيلعبش، ليه هو ما بيجيبش الاجوان؟ بس ده مش صح، مش صح. انا نفسي ما كنتش كده، انا كنت شاطر واحد في الفصل، كنت شاطر مثلا بس مش شاطر واحد في الفصل. ولما كنت بلعب رياضه انا ما كنتش شاطر واحد في فرقتي، بس بلعب رياضه وبكمل في الرياضه وبدرس وبتعلم، وفي الاخر وصلت اللي انا نفسي فيه. بس التزام بقى. امم تبقى الموضوع أكتر منه التزام. انت عايز في الآخر بنتك أو ابنك يلتزموا، صح؟ مظبوط. يلتزموا بحاجة. وانت بتعود نفسك وبتعودهم على ده. انكوا تلاقوا المعادلة دي، هي دي اللي لازم تلاقوها مع بعض. يعني أنا مثلا بنتي ليلى لما كانت عندها 6 سنين، عايز تلعب جمباز. يلا نروح نلعب جمباز. الجمباز عموما لعبة شديدة شوية في الاول بيتعبوا شويه، في الاول وفي الاخر في طول الوقت الولاد بيبقوا بيعيطوا. أنا ابني عدى بالمرحله دي وبنتي داخله عليها، فانا ببقى شايفهم الاهالي قاعدين متربين ومتعصبين من المدرب، ومدرب بيحاول يهديهم ان هي دي اللعبه ودي طبيعتها، حاولوا ترتضوا يعني. بالظبط. فطبيعي إن لازم بيبقى فيه شوية ضغط كده عشان مظبوط. العضلات. مظبوط. فأول مرة هي قالت المدرب لا أنا مش جاهزة إنك تتك عليا قوي كده. تاني مرة المدرب ما سمعهاش،
كمل، فاتوجعت جامد. هو بالنسبه له خلاص ده حاجه بتحصل كتير، فمش عادي، وهو شايف شغله، وهو مفيش حاجه غير لائقه، يعني هو أوكي. هو هي دي بيدربها هي دي عادي. مم. بس هي قامت في وسط التمرين ومشيت وجات لي، طبعا شايفه الامهات كلها بتبص، هتعملي اللي ايه هو بقى معاها دي بقى؟ انت هتسمعي بقى البنت عندها 6 سنين. فهي قالت لي انا مش هكمل. اوكي، فلا يا ليلى، فاكس وازاي لازم بومباس. ده احنا لازم نلتزم، ودي رياضه، وانت اللي عايزه اخترتيها. تلعبي الجمباز. فقالت لي بصراحه كلمه رنت في وداني لحد دلوقتي. قالت لي بس ده جسمي، وانا قلت لا، وهو ما سمعنيش. اوكي، فهي 100 حاجه، يعني اولا جسمي وخصيتي، تاني حاجه ما سمعنيش، مثلا فطبعا روحته طبعا. طبعا. فطبعا باقي الاهالي بس ده انت زرعاه ولا انت اتفاجئتي؟ انا اتفاجئت، يعني ممكن ممكن تكون تكوني هي زرعاه شافته او بشكل غير مقصود او حسيته او كده. وطبعا كان في شويه مناقشات. توعيه يعني في الاول، بس برضو ده في نطاق رياضه، يعني ما فيش. فطبعا الامهات لا يا حبيبتي، وضغط بقى، ضغط اللي هو ولا ده عادي، طب شوفي بنتي بتعيط وهي مكمله. فليلى بصت لي، هي مستنيه مني قرار. فانا قلت لها لا، لو انت مش مرتاحه، ولو انت حاسه ان دي حاجه انت مش مطمنه لها او مضايقاكي انت، خاصه ده جسمك، فانا ما اقدرش اقول لك في ده اوكي وحاجه تانية مش اوكي. قلت لها خلاص. وباباها قال لي ما فيش مشكله، اخوها ساندها في الموضوع. فلما هي حست بالسبورت ده، هي بعد كده اختارت بقى تلعب شويه كوره، شويه باسكت، جودو. هي اختارت، بس عرفت بقى ان قرارها ده قرارها، هي هتلتزم بيه، بس احنا هنساندها لو حاسين ان هي مش مرتاحه فيه. وامهات تانية شافت الموقف. اوكي. فابتدى ممكن ما يكونوش اخدوا بناتهم من التمرين، بس ابتدوا يشوفوا ان في موقف، يعني ايه ام وبنت اتكلموا واحترمت قرارها، والبنت عبرت ازاي عن نفسها، فده فرق. يعني انت ممكن تخبطوا على بيت في منطقه في قريه نائيه، تقول لها ما تجوزيش بنتك وهي صغيره؟ طب انا هحكي لك حكايه. مثلا احنا كنا في قريه فعلا، والقريه دي كان معروف فيها ست كبيره، هي دي كلمتها مسموعه، وكان فكره ان الكبيره وطالما هي قالت كلمه لازم تتسمع على الكبير وعلى الصغير فعلا. الست دي بقى لما جينا اتكلمنا معاها وعملنا حوار بقى مجتمعي، اتكلمنا على فكره زواج الاطفال، الست دي كان اوائل المناصرين في الحوار المجتمعي ده، وقالت لراجل لا، اكتب تعهد دلوقتي، انت مش هتجوز بنتك بدري، مش هتجوزها بدري. شايفه عامه ان لسه في فروق دلوقتي بين البنت والراجل، حتى في المجتمعات الاكثر تطورا او الاكثر تحضرا؟ للاسف في بعض المناطق بيحصل، من اول حتى الرضاعه. يعني في قصه ان كان توينز، ولد وتوأم، ولد وبنت، بترضع الولد والبنت بتديها الحليب. تجيبها هي. الحليب. بس ده انا بحس ان ده ضد الفطره عامه. يعني هي ساعات بيبقى فيه بعض المفاهيم ان لا، الولد بيبقى عنده عضل اكتر، فانا محتاجه اديله بروتين اكتر، فانا محتاجه اغذيه عشان ينزل أكتر. يشتغل بايديه وكده يعني. لكن في الحقيقه الاثنين محتاجين نفس الغذاء، يعني الاثنين محتاجين كل ده. اوكي. فتاني هي ما بيبقاش لان انا بحب ده اكتر من ده. جزء منه وعي، وجزء منه قدره، وجزء منه طب ما انا ممكن اعمل ده فعلا، طب ما انا يعني برضو ايه الحاجات المتاحه، ونساعد بعض ازاي، والافكار تيجي منهم هم. احنا لما كنا بننزل ساعات وبنقول البنات عندها 10 و12 و13 سنه، طب قولي لنا رايك، اول حاجه البنت كانت تقولها انت جايه عشان تسمعي رايي انا؟ اقول لها رايك ده هو اللي هيعلمك، انا اللي هعلمك. ففكره ان يبقى عندها صوت، والصوت ده مش بس انت تسمعه لكن كمان تسنده. وعايزه اقول لك بيطلع بجد هو ده التغيير. لان في الاخر هي يعني، بس مش شرط تكون صح برضه، عشان يعني هو النقاش اللي يعني ممكن الحوار. تسمعها وتعدل، بس تسمعها بالظبط. لازم يبقى في حوار. يعني لو انا فضلت اتكلم وانت ما تتكلمش خالص، هل ده عدل؟ مثلا انا عايزه اقول لك ان انا مثلا قابلت بنت من كذا سنه من ضعاف السمع، وهي كانت بتكلمني على فكره العقبات اللي هي ممكن تواجهها، مش بس. كان عمرها قد ايه؟ كان ساعتها عمرها 17 سنه. خلاص. وفكره تدرس
بتدرس عشان مامتها بتساندها، بس احنا مثلا قدمنا لها فكرة التعلم الرقمي وازاي ان هي تخش اونلاين، والبنت طورت نفسها. بس الحاجة اللي رنت في ودني جامد جدا ان هي قالت انا شايفة ناس بتسمعني، تسمع انا عايزة اقول ايه، طب انا عايزة استخدم دي هي واستخدمها افكارها كانت بلغة، في دماغها بس لا تجرؤ ان هي تنشرها. او بيبقى صعب انك تلاقي حد ممكن يسمعها، لان خلاص هي ليها صديقاتها واصحابها من ضعاف السمع كمان، اوكي فخلاص هم قافين على نفسهم. لكن لما تفتح الموضوع، لا انا جايه اتعلم منك، جايه اقول لك انت محتاجه ايه اللي انت شايفاه المفروض يتعمل. اوكي احنا كنا عاملين مثلا نموذج للتعلم الرقمي ده، هي استخدمت فكره الفيديو جواه ان هي تعمل صداقات مع بنات تانية باستخدام لغه الاشاره، باستخدام الفيديو. اوكي فهي لقت فرصه ان هي توشالايز يعني. تسوشيالايز. مم. هي دلوقتي في الجامعه، ما شاء هي الله. اول واحده من صحباتها من ضعاف السمع تخش الجامعه. طب هسألك سؤال بقى، انت شغلك بتنزلي ولا انت ايميلات؟ لا لا بنزل بتنزلي وتسافري وتروحي اه فبتشوفي الكيسز بنفسك. بشوف الكيسز بنفسي. طب انت احساسك، يعني هسألك سؤال من شقين، ايه اكتر حاجه حسيتي ان انت نجحتي فيها، وايه اكتر حاجه لسه مش حاسه ان انت وصلتي فيها؟ مش عايز اقول اخفاق او كده، اللي لسه ما وصلتيش لحاجه مرضيه ليكي بالنسبه لك ومحتاجه تشتغلي اكتر. ونبدا بالحاجات اللي انت لسه ما حققتيهاش. هو طبعا عشان احنا بنتكلم في مواضيع صعبه يعني، او بتاخد وقت طويل جدا، فمن اكتر بس انت الحاجات عندك، انت بتبقي عارفه وعامله حسابك ان الموضوع مش بيبقى في يوم وليله، يعني ده برضو ده مايند سيت محتاجه انت تحطيه لنفسك، ان انت هتلاقي معوقات ومقاومه وكلام من ده، فانت بتبقي عندك شويه اكيد صبر. اكيد، بس ساعات صبرك بقى بيقل يعني. ساعات بيجي عليك لحظه، برضو احنا بشر، بتبقى اللي هو او في حاجه خارجه تماما عن نطاق سيطرتك، يعني حاجه انت مش عارف تعمل فيها ايه. يعني انت برضو اللي قادر تتحكم فيه او اللي قادر تفرق اوكي فيه بتعمل اقصى ما عندك، وربنا يوفقنا جميعا. بس في حاجات خارجه تماما عن ايه اللي سيطرتك، انت مش حاسه ان عارفه انا ايه. مش عايز اقول فشل عشان فشل ده معناه النهايه، واحنا لسه دايما بنحاول، بس ايه اللي حاسه ان انت لسه ما وصلتيش فيه لحاجه مرضيه بالنسبه لك؟ سواء ملف، سواء حاله، سواء ناس، سواء موضوع. هو طبعا عشان يعني حتى احنا دايما في يونيسف بنقول ايه، احنا ما نسيبش حد خالص، ما نسيبش ولا طفل، كل الاطفال هي مسؤوليه. اوكي ففكره ان انت برضو بتحاول لو ملف مثلا تمكين الفتيات او كده، انت عايز توصل لكل البنات. ففكره ان انت لسه بتحاول، احنا ملايين يعني، احنا بنتكلم 20 مليون بنت تحت سن 19 سنه. فانت عايز توصل مختلف لده، الطبقات ومختلف ومحافظات وعقبات، كل حد بيواجه عقبة مختلفة. وعادات وتقاليد مجتمعات برضو اكيد، كبلاد ممكن تسافري في بلد هنا أكيد تلاقي حاجه وهنا حاجه تانية خالص. أكيد. بس عايز أقول لك حاجة، في ثوابت في في كل بلاد العالم، اوكي. فأنت بتحاول على قد ما تقدر. فده لسه بس مش مرضي بالنسبه لك شويه، كان انت كريتش يعني. كريتش طب احنا والحاجات اللي انت عايزين حاسه ان انت نجحتي فيها ومرضيه بالنسبه لك سي في يعني؟ أول ما بتنزل والناس بتقول لك شكرا، احنا ما كناش يعني اوكي متخيلين ان انتوا بتسمعونا. ايه ده احنا قلنا رأينا وانتوا مثلا احنا بنعمل تدريب وهم ما كانش تفضلي عاجبهم تواصل التدريب. معاهم، بتحسي ان انت في ناس في على قد ما بقدر، اوكي على طبعا قد عشان ما اعداد بقدر. كبيره، بس بتحسي ان في ناس اتغيروا فعلا. بترجع تاني وتقول طب بس احنا بيبقى ممكن عندك نعمل حته ده. ان هي مش مجرد شغل. لا مش مجرد شغل. وزي ما كنت بقول لك كده، ان الموضوع مش بس مجرد ارقام، لا هو في نيه للتغيير في بيوت واسر ومستقبل ناس. يعني شكرا، كتر خيركم وربنا يجزيكم خير كمان. ربنا يخليك، المره الجايه بقى تنزل معانا. جدا جدا والله احب جدا. ان شكرا ليك شاء جدا الله. ولوقتك. ميرسي قوي يا عم، شكرا.